نيوتانيكس غنشوفوها انها من هنا انها اغنوستيك في لي بيرفيزور اون تيرم دي بيرفيزور، مي عندها لي بيرفيزور ديالها. وهاد لي بيرفيزور علاش نبداو بالاول؟ لانه هو اللي غادي مع لا فيزيون ديالهم وتيوضح لا فيزيون لا استراتيجي ديال نيوتانيكس. شنو هي لا فيزيون ديال نيوتانيكس ديالهم؟ هو ان هاد لاكوش كيف قلنا لي بيرفيزور حتى هي تكون انفيزيبل. هادي هي لا فيزيون لا استراتيجي ديالهم، يعني باش ما يبقاش اون كور سيبليمونتير ويكون اون انترفاس تجري منه كلشي ان ايماج دو كلاود. واخا عاودناها عاوتاني. شنو هو هاد ليبرفيزور ديال نيوتانيكس؟ سي ان هيبرفيزور اللي هو سون كو اديسيونال تيجي مع لا سوليسيون اللي رونفورساو فيه لا كو سيكوريتي بار ديفو، سيكوريزي مسيكوريزي فيه كاع لي زاكسي كي ريسبكت سكون لابيل لي ستيك واحد سيكيورتي تكنيكال امبليمنتيشن جايد تقدر تقلب عليهم، تيقول لك واحد الجيت تتبعوا ولا خصك تسيكوريزي هذه هو تيجي مقاد مصايب في هذه القضيه مقاده. سي ان بيرفيزور اللي لابروش ديالو سي الميم ابروش اللي غنلقاوها في ادبليو اس جوجل اون غون بارتي في ازور. سي ان كي في ام اللي تموديفيا وتادابتا بور لو بوزوان دو كلاود بور ان كلاود دونتربريز اللي فينالمون داروا فيه زادوا فيه دي فونكسيوناليتي دونتربريز de cloud d'entreprise, de cloud privé. Typiquement, la haute disponibilité, l'équilibrage de la migration, بزاف ديال لي فونكسيوناليتي اللي تزادوا واللي تيتزادوا مع لي ميزاجور. مي اهم حاجه اللي بغاو يركزوا عليها هو ان هاد لي فونكسيوناليتي ماشي حتى اللي غتمشي تكونفيغوريها وعندها دي بري اوكي اون اركيتكتور وعندها دي سبوف يعني دي سينجل بوينت اوف فايلر. لا، بغاو يخرجوا هاد لي فونكسيوناليتي انفيزيبل بو لو بيت هو هاد لا كوش تكون انفيزيبل وماسكي. وانت vous n'allez pas s'occuper de quoi que ce soit، غادي دير الفوكس على لي في ام ديالك حتى الاش ار تجي مقاده مصايبه كلشي مصايب، والاش ار تكون شايف لي سي في ام مع اج في لي سي في ام اللي تيجيو لك الاش ار تيجي مقاد. هذه هي لا فيزيون ديالهم واللي فيها الكاتالوج حتى الديفلوبمون ديال الكاتالوج دو سيرفيس ديالهم. تلقى دي سيرفيس اللي فيهم مع دوطر هيبرفيزور، دي سيرفيس تلقاهم غير في اج في. وكيف قلنا سون كو اديسيونيل لان بالنسبه لنيوتانيكس ليبرفيزور سي با اون كوش مي سي اون فونكسيوناليتي داكور وكوموديتي اللي ما خصك تبقى انفيستيو فيه. سي ان هيبرفيزور دو كراد انتربريز وكاين بزاف ديال لي زونتربريز راه يوتيليز وراه في هادشي اللي كاين في الكلاود بيبليك. بار كونتر نيوتانيكس تعطيك اوسي لو شوا. كاين دي كليون اللي بغا يكون يقدر يدير لا سوليسيون نيوتانيكس مي افيك لي بيرفيزور VMware 6E ولا Hyper-V ولا Xen serveur sans aucun problème. كاين حتى مشكل فريدوم تعطيك لو شوا بور شوازير. واهم حاجه au lieu d'avoir une interface باش تجيري لابي ريزو سان ريزو لا فيرتواليزاسيون تاني من هاد لا كومبلكسيتي وغيخرجوك واحد الانترفاس سميتو بريزم. عقلوا عليه مزيان هاد الانترفاس بريز اللي غنديروا فيه الكاتالوج دو سيرفيس كامل لا كونفيغوراسيون كامل غنديروها مع اون انترفاس تسمى بريزم. بريزم هو واحد لا كونسول اللي منه تقدر تاكتيفي اي كاتالوج دو سيرفيس، اي سيرفيس من الكاتالوج دو سيرفيس ديال نيوتانيكس. تكري في ام دير لا ريبليكاسيون دير لا ميزاجور تاكتيفي غنتكري كوبرنيتيس تكري ستوكاج دير لوتوماتيزاسيون تكري ان سيرفور دو فيشي تكري دو ستوكاج اوبجي اي كاتالوج دو سيرفيس غادي تاكتيفيه من تما. دير دي بزاف ديال لي طاش اللي غنشوفوهم كاينين تما تاجوتي دي نو هاسي دو سويت تيطيحوا لي دابا في راسي لي فونكسيوناليتي ولي سيرفيس اللي تقدر ديرهم في اون انترفاس. وهاد الانترفاس حتى هو مالو ديستريبيوي. راه كيف قلنا هي حاجه راها ديستريبيوي سون ديستريبيوي في الاركيتكتور نيوتانيكس داكور. ونيوتانيكس تلقاو في بريزم كاين دو بريزم، كاين بريزم اليمون وبريزم سنترال. شنو هو البريزم اليمون وشنو هو البريزم سنترال؟ بريزم اليمون هو كل كلاستر غادي نانستاليو وغنشوفوا من بعد لا فيديو اللي جاي هو غنانستاليو ان كلاستر اونصومبل داكور. هاد غيكون فيه هاد الكلاستر ما تانستالي لاسكون فاصل هاد الكلاستر غادي يكون الانترفاس بريزم ديستريبيو في هذوك لي نو ديال هاد الكلاستر في هذوك لي سي في ام. باش تجيري هذاك الكلاستر غتجيريه بريزم اليمون اللي هو اون انترفاس باش تجيري ان سور كلاستر. الا عندك بزاف ديال لي كلاستر وما بغيتيش تبقى
كل تجيريهم كل واحد عنده بريز بلا تدخل ليه. كاين بريزم سونترال، تما بريزم سونترال منه فابور ما تديرو تاكتيفيه وتتولي تجيري لي كلاستر ديالك كاملين اون انترفاس واحد كل كو سوا لومبلاسمون ديالهم وتادمينستريهم ا ديستونس وتابليك عليهم دي ميزاجور واي حاجه. وحتى الكاتالوج دو سيرفيس كامل غتلقاه في بريزم سونترال ولا غادي نشوفوه من بعد في لي فيديو ديالنا. تري بيان. هنا غادي نشوفوا la scalabilité et l'agilité d'une architecture Nutanix. Par exemple, un cluster de Nutanix avec un cluster de 3 nœuds, 3 serveurs, il y a certains compute et de stockage. Mais les d'autres besoins, il y a une extension. Mais j'ai un nœud qui a plus de compute, plus d'IOPS, CPU, mémoire et plus de stockage. من بعد سافراسو انه en termes de compute ما عنده حتى مشكل mais il a besoin que de stockage. Alors هنا Nutanix غتعطي له شوا, il n'est pas obligé ديما يزيد منين غيزيد ان نو يزيد سي بي يو ميموار IOPS يعني يزيد دو كومبيوت ويزيد دو ستوكاج. اش غادي يدير ليه؟ يقدر يزيد ان نو تيتسمى ستوريج اونلي نود. ان ستوريج اونلي نود سي ان نو اللي فيه السي بي يو والميموار مي جوست بور ديماري لا سي في ام il est perviseur mais يعطيه بلوس دو ستوكاج. وكاين العكس يقدر الا محتاج ما عندوش مشكل في ستوكاج مي محتاج بلوس دو كومبيوت بلوس دو سي بي يو بلوس دو ميموار بلوس دو اي بي اس كاين واحد النود تيتسمى كومبيوت اونلي نود اللي يقدر يزيدو ولا يقدر من بعد باغي يزيد الكومبيوت اي دو ستوكاج ولكن ما باغيش يزيد لا ميم غام ولا ما بغاش يزيد لا ميم كونفيغوراسيون il a le choix. Nutanix il sait تقدر تميكسي في الميم cluster de différentes générations et de différentes configurations في le même cluster. Vous n'êtes pas obligé انكم الا بديتي بالفول فلاش تبقى ديما بالفول فلاش ولا بديتي بالابريد تبقى ديما بالابريد. سي لي بوزوان ديالك سا ديبون لي بوزوان ديالك سا ديبون كيفاش غادي دير لا سكالابيليتي وكيفاش غادي دير ليفوليتيفيتي. داكشي علاش غادي تكون عندك بلوس داجيليتي وخلي لابليكاسيون هي اللي ديزايني لانفراستركتور وما تخليش العكس. داكوغ. الوغ وهنا الا بغينا نعرفوا الا بغينا نشوفوا شنو هو لو سوكسي ومنين جاي لو سوكسي اي لا فورس دون اركيتكتور Nutanix جاي من لو سيستيم دو فيشي ديالها اللي هو ال NDFS Nutanix Distribute File System اللي هو ان سيستم فيشي ماشي اكسكلوزيفيتي نيوتانيكس. الاصل ديالو جاي من لي تكنولوجي دو بيك داتا هادوب. سي لو ميم سيستم فيشي اوتيليزي بار لي جيون دو كلاود كومبيوتين لي غافا AWS مايكروسوفت جوجل اي ميم ايغالمون فيسبوك. وهادو دازو لهاد الاركيتكتور لانهم محتاجين بلوس داجيليتي اي دو سكالابيليتي في الانفراستركتور. وهكذا تنكونوا وصلنا لاخر حاجه في هاد لي 3 بارتي ديال نيوتانيكس هاو ات وركس اللي فيها شفنا شنو هي لا تكنولوجي نيوتانيكس. نشوفكم في الفيديو الجاي اللي فيه غادي ندير لانستالاسيون ديال ان كلاستر نيوتانيكس. السلام عليكم.